والله مو سخيانة امسح ال make up، على قد مو الايلاينر ظابط وطالع سفاح وبجنن وبسطل وبهبل. اسمعوا، صورت لكم trend، ال trend هذا انتو حتحبوه. انا سويت اعلان وصورت ترند، هو ترند قديم بس انتو بتحبوه، او بالاحرى اشتقتوا له، ما بعرف اشتقتوا له ما اشتقتوا له، المهم. والترند هاد هعطيكم كمان شوية هيك، شو بيسموها؟ لا مو تحذير، شوية شوية استنوا شو كان المهم. المهم استنوا لأتذكر الكلمة. حبايبي اسم الكلمة رؤوس أقلام. رؤوس أقلام. هذا الفيديو عندي كواليسه، خلاص عرفتوا للفيديو صح؟ وعدتكم بالكواليس وقلت لكم رح نزل الكواليس وما نزلت الكواليس، لازم نسأل الشخص عن الكواليس وهيك وحركات. عرفتوا للترند صح؟ لأنه ما سويته لحالي ف عملته وهيك حبيت اني نزله، ما بعرف بنشوف. المهم عملي شوية ستوريات. ليش؟ لأنه ال make up ظابط، أنا ايلاينر ظابط كتير، طالع حلو بجنن. طلع على المراية perfect، كله ظابط، كله مية مية. واسمعوا، خلصت اعلان وصورت ترند، ضل كمان اعلان واحد بس ما بظن سويه اليوم، بكرة. بس والله العظيم الاعلان اللي رح ينزل مش بكرة، بعده، كتير سفاح، كتير سفاح، كتير بجنن، كتير بسطل. يا الله شو حلو، يا الله شو حتستفيدوا، بالأحرى البنات، يا الله شو حتكيفوا، يا الله شو يعني حتبوسوا خدودي، حتقولوا شكرا يا تايا على هذا الإنجاز العظيم. شي فظيع، انتظرونا. يوبشني أنا سجودة. طبعا ساجد صديقي ومشرف عندي بالتيك توك، الله يخلينا إياك يا ساجد ويسعدك ويرزقك أنت كمان. اليوم عن جد كتير تعبت والله، يعني أنا أصلا ما بعرف كيف فيني طاقة إني عملت مكياج وصورت، ما بعرف من وين اجتني هالطاقة، من وين اجتني ما علينا. المهم بحبكم كتير وانتبهوا على حالكم والله يخلي لي اياكم، وارتاحوا مني مثل ما انا عم برتاح منكم. ارتاحوا مني اليوم مشان بكرة نلتقي، تمام؟ نلتقي بكرة ان شاء الله. قربنا نختم السنابات، بس بدي اقول لكم بكرة لازم، بكرة في عندي موعدين الصبح، بس شو اختار؟ في عندي نادي وفي عندي مشفى. مشفى أمور تحاليل وهيك، يعني قصص روتينية خفيفة نظيفة. بكرة آخر موعد إن شاء الله من التحاليل وبخلص. بس وين نروح؟ روح الدكتور ولا روح النادي؟ لأنه اليوم بارح كان عندي نادي بس ما رحت لأنه المدربة كان عندها شغل، فأنا هيك بكون روحت علي يعني درسين إذا ما رحت بكرة. فروح على النادي بعدين روح على المشفى، شو أعمل؟ وكنت عم بنتبه هون طالع لي حبتين صغار، هلا هون بالتصوير ما بعرف إذا مبينين، بس هون في حبتين صغار طالعين لي. لو ورجيتهم لبابا كان قال أكيد أكيد من ال make up، لو ورجيتهم لماما كانت قالت أكيد أكيد من الجوال. طب الاندومي مين؟ مش من الاندومي يعني؟ بحبكم كتير حبايب قلبي، تصبحوا على خير، نشوف بكرة. خلينا ننام مشان بكرة نعمل اللي قلنا عليهم يعني، ويكون عندي طاقة مشان افتح لكم live. اشتقت للنادي والله، انا والنادي عشق. اسمعوا، حاسة حالي رايحة على النادي من 30 سنة، يعني هيك عم بتدرب من 30 سنة وقصاص. يلا حبايبي، تصبحوا على خير، بحبكم كتير.